أهلا وسهلا بكم ومرحبا بكم على قناتكم ماسك فلوج. لأول مرة يشاهد القناة ما ينساش يضغط على زر الاشتراك وجرس باش يوصلكم كل جديد. ضراء كنت ما عرفت شنو يا ربي ما يبقاوش يصونيو عليا، بقاو يصونيو عفاكم. كنت كنموت معاها، انا كنموت معاها. وفاش كنت كنموت معاها كنقول هذيك راه اختي. يعني شنو انت؟ انا عاودت لها سر من اسراري اللي نتوما عاودتو لكم، كلكم عارفين انه انا مربي. انا قلت لها فلانه، الحاجة اللي كضرني انا، الحاجة اللي كتخليني انه انا ما بغيتش نبكي، الحاجة اللي كتضرني انا مزيان وكتخليني نشوف الموت، كتخليني نشوف الموت، هي انه انا مربي، انا انسان مربي. ما كنبغيش يجبد لي امي، ما كنبغيش يجبد لي با، ما كنبغيش اللي يعايرني بهاد الحاجة اللي كضرني انايا. الناس اللي مربيين ولاد واللي مربي راه يحس بديك الحلقة اللي كندوي عليها دابا. انا غنحاول ما نبكيش في هذا ال live حيت ما بغيتش نبكي، ما بغيتكمش تشفقوا عليا، انا ما بغيتكمش تشفقوا عليا. غنحاول انه ما نبكيش وما بغيتش نبكي. حيت علاش؟ حيت انا واخا مربي وراه تبارك الله راه ماشي غير انا بوحدي في المغرب اللي مربي، راه بزاف الناس اللي ما عرفت فين وصلوا متربيين، ما كاينش عيب. تقبلت الوضع واخا كان صعيب عليا، واخا ما عرفت شنو وقع، واخا بكيت، تعذبت، شفت الجحيم. كنقول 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 ماشي مشكل. انا انسان مربي، كبرت مع امي بوحدنا، ما عندي لا خويا لا واحد، عندي عائلة كبرت معاها، كنشكرهم بزاف حيت ما حسيت انه انا انسان غريب عليهم نهائيا، ما حسيت انه انا انسان بعيد عليهم ماشي من دمهم. كبرتني امي، تقاتلات عليا. الناس ديال كلميم غيعرفوني مزيان، الناس ديال كلميم عارفيني مزيان. كبرت احسن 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 تربيه ترباتني يمي، ما كان حد كيهضر معايا. الحاجة المخيره كنت كنلبسها انا الاول، ياك انا مربي وكنت كنلبس الحاجة المخيره كنلبسها انا الاول. انا مربي، انا مربي. قلت شي واحد من هذوك ما كيجينيش. وعلى فكرة ما بغيتش نهضر في هذا الموضوع، يعني انت اختي عارفاني انه انا كي حاجة كضرني وكضرني ديال بصح وكتخليني هذا ما غاديش تعايريني بها، ما غاديش تخلي راسك انك انت في اقل. انتوما ركزوا معايا، خدموا معايا غير عقلكم، خدموا معايا غير عقلكم. شوفوا واش هاد الانسانة بصح بصح هاد الانسانة مظلومة. شوفوا معايا بصح هاد الانسانة مظلومة. في الفيديو اللي طلع كتبكي فيه دابا، اللي حاطه دابا كتبكي كتقول لي زكريا اش درت لك، راه قالت لكم في الفيديو بواحد العبارة: انا عندي امي انت ما غاديش تحس بها، ما غاديش تحس بهذا الاحساس. دابا نتوما تخيلوا راسكم انكم غتسمعوا هاد الهضرة، تخيلوا راسكم انكم غتسمعوا هاد الهضرة، تخيلوا راسكم دابا، غير تخيلوا راسكم غتسمعوا نتوما هاد الهضرة. تخيلوا في الفيديو كتقول لك، كتقول لي انت، كتقول لي انا عندي امي اللي انت ما تحسش به، وكتبكي موراها باش نتوما ما تفهموا والو. وخدموا عقلكم شوية، انا ما تجيو لا مني لا منها، انا ما تجي صافي. طلقوا les commentaires، ما بقاش عندي مشكل، عايروني ماشي مشكل، خذوا راحتكم. انا ما بقيتش قادر، انا ما بقيتش قادر. ديروا راسكم بلاصتي، ديروا راسكم بلاصتي، نتوما غتعايروا بهذا المعيور. ديروا راسكم بلاصتي، ديروا راسكم بلاصتي، انا ما بغيتش نبكي عليكم، ديروا راسكم بلاصتي. حتى شي واحد اللي كيقول ممثل، حتى شي واحد ما غيحس بهاد الهضرة الا اللي بصح مربي، والا اللي بصح عايش مع انسان مربي. باش تعرفوا انه الانسان اللي مربيين راه كيكون عندهم ناقص من كل شيء، راه واخا تكون هضره ماشي عليهم راه كيحسبوها عليهم، حيت هما كيحسوا راسهم ناقصين. قالتها لا ماشي. اشوفوا انا هاد الهضرة راه قالتها البارح في ال live، راه عندي ال record ال live. شنو كتقول في ال live؟ انا بعدا عندي عائلتي وعندي خوتي اللي نخاف عليهم، كاين اللي ما عندوش. دابا انا ما عنديش عائلة، ردتني دابا هاد الهضرة اللي كنت كنقول لها انايا راه بصح كضرني، رجعتني. شوفوا انا ما باغيش نبكي، وغحال في هاد ال live هذا ما نبكي فيه، حيت الا بكيت غنتسمى انا ضعيف، وانا ماشي ضعيف. مادام وصلت لهاد العمر 20 عام وبقيت واقف معاكم وما عرفت شنو، يعني انا ما غاديش نبكي نهائيا، نهائيا ما غاديش نبكي، ما غاديش نبكي، ما غاديش نبكي، حيت انا كبرت بوحدي، كبرت بوحدي، كبرت انا. باش كاين شي واحد كيقول لي فين هو باك، ما كنلقى بال نقول ليه، كنمشي للمقاطعه ناخذ ورقة، كيبقاو يتغامزوا عليا ما فاهمين شنو واقع. باش تعاير شي واحد تقول لي انايا انت عندك ولد، انت عندك ولد. واش كيسولك على مورا كتبقاي انت تركلي انت وتركلي انت وعائلتك؟ واش كيسولك على مورا ما كيقدريش كيفاش تدوي؟ وما عساك انت كتعايريني بديك الهضره، ما عساك انت كتعايريني بديك الهضره. شوفوا ماشي مشكل، انا ربي ناصرني، وربي كنقول مادام ربي مكتب لي انه انا نكون ولد تبني راه ماشي مشكل. راه المغرب كامل، راه نصف المغرب تبارك الله مع ربي. وكاين ما كيقولوا اللي كيربي هو اللي كيربي هو الام، ماشي اللي كيولد. ماشي مشكل. شوفوا ربي داير لي تاويل، ما عنديش مشكل. انا الحمد لله وقفت راسي، انسان مربي، وقفت راسي، وقفت عائلتي، مهلي فمي الحمد لله. عائلتي انا وياهم ما عمرهم حسوني انه انا مربي، ما عمرهم حسوني انه انا مربي نهائيا نهائيا. ما غاديش نبكي، ما غاديش نبكي انا. يعني شوفوا كتقولوا انا غلط، دابا انا شوفوا هادشي قلت لكم، وعاد طلعت مرة فايته كتقول لهم انا باغي نقودها. دابا هذا واش ماشي باطل؟ دابا واش انا كنت حاسبك اختي كبيرة وغادي نبغي نقودك؟ قولي لي. ها الباطل الاول. الباطل الثاني فيما تنوض تعايرني بعائلتي وتعايرني بامي وتعايرني ببا. الباطل الثالث فيما تنوض انت غاداير، انت غفاعل، انت غتارك، انا عندي عائلتي انت ما عندكش، كيت اللي ما عندوش، كيت اللي ما عندوش، امي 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 امي. راه انا ما شوفي دابا انا عندي امي اللي مربياني وكنحماق عليها، حيت هي اللي كبرت معاها وحليت عيني فيها وحليت عيني في عائلتي. كاينه خالتي، كاين ولد خالتي العزاوي، كاين كلشي، حليت عيني فيهم. بلاتي ال diamant، شكون اللي معقش على الخير والملح؟ شكون اللي معقش على دير الخير والملح؟ انا غندوي على راسي، حيت الا دويت معاكم على شي حد اخر غنحطها على وجه الصورة. انا كندوي على راسي، حيت الا دويت على شي واحد اخر غتقوى ديال بصح. يعني خليني كندوي على راسي وخليني ساكت. انت اختي حقارة، انت كتعايريني بسر ديالي انا دارني، وبغيتيني انا ما نقول ما نعايرش باسرارك. دابا شهدوا بالحق، انا بغيت les commentaires يقولوا شكون اللي غلط، واش انا ولا هي. حيت واخا ما عرفت شنو يوقع، كنت دابز مع صحابي. شوفوا كنت دابز مع صحابي مدابزات ما عرفت شنو، ما عمر شي واحد جبد عليا هذا الموضوع، ما عمر شي واحد عايرني بهذا الموضوع، ما عمر شي واحد، حيت هذا الموضوع كيبقى خط احمر. حيت واخا ما عرفت شنو يوقع لي مع شي واحد بربي ما عمري غنعايرو داكشي اللي ضارو ديال بصح. داكشي ماشي اللي ضارو، داكشي اللي كيوصلو انتحار، غا باش تعرفي. انت انا غلط، انا شنو درت؟ قولي انا شنو درت، قولي انا شنو درت. انا نتحداها دابا طلع معايا في ال live، يلا نتحداها دابا، دابا نتحداها دابا طلع معايا في ال live، نتحداها دابا طلع معايا في ال live ونحطو كلشي. اللي عندها شي حاجة من جهتي نقولها، ولا عندها شي حاجة من جهتها نقولها. يلا قولها طلع، الا كانت هي كاينه معنا في ال live سيري ديبلوكيني وانا غنديبلوكيك من ال compte ديالك، وطلعي طلعي قدام هاد الناس هادو نقولوا كلشي. طلعي ياك انت باغا كلشي، باغا الحق، انت الغلط. diamant واش انت مكافه من الصباح وانت كدوي بزاف، حتى خرجت تقودي. الا كنتي كتجي ما سير تقودي تبعيها صافي، بقى عندي ما نخسر. شنو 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 غيوقع؟ شنو غيوقع؟ شنو غتعايريني بامي؟ غتعايريني بأنا مربي؟ انا مربي، انا انسان مربي. ومن بعد الحمد لله با الله يرحمه كان عنده سمعه، اللي مربيني كان عنده سمعه، امي حتى هي عندها سمعه. يعني ها انتم قولها طلع، قولها طلع. تصيفط ليا لعب العار ما طلعتهاش، لعب العار. طلع طلع فين هي؟ ما كايناش، ما كايناش. اللي كيعرفها، اللي كيعرفني وكيعرفها يصوني عليها، اللي ديروا اي حاجة قول طلع معايا في ال live. يا انا غنسكت، ما غنقول حتى شي حاجة، ما غاديش نطيح منها نهائيا. نقول لها يطلع معايا في ال live ونساليو هذا المشكل هنا.